لما شفت المسلة دي أول مرة واقفة في قلب باريس جنب برج إيفل، ما استغربتش قوي لأني عارف إنها مصرية، وده معروف جدا. لكن السؤال الحقيقي مش هي مصرية ولا لأ، السؤال إيه اللي جابها هنا؟ إزاي أثر اتنحت من أكتر من 3000 سنة عشان يقف قدام معبد في طيبة ينتهي بيه المطاف واقف في ميدان أوروبي بيتصور معاه السياح؟ السؤال ده هو بداية حكاية كبيرة، حكاية مش مسلة واحدة ولا بلد واحدة، دي حكاية آثار مصر اللي خرجت من أرضها، بعضها اتسرق وبعضها خرج بالقانون، أو بالأدق بقوانين اتكتبت في زمن ما كانش فيه عدل. المسلة اللي شفناها في باريس مش حالة استثنائية، هي مجرد نقطة في بحر من آثار مصر المنتشرة بر حدودها. السؤال هنا مش هل في آثار مصرية خارج مصر؟ السؤال الحقيقي كام؟ بحسب تقديرات علماء آثار ومؤسسات بحثية دولية، الرقم صادم: أكتر من 1,000,000 قطعة أثرية مصرية موزعة بين متاحف وجامعات ومجموعات خاصة في مختلف دول العالم. 1,000,000 قطعة، مش كلهم تماثيل ضخمة ولا قطع مشهورة، لكن تماثيل، رؤوس تماثيل، توابيت، مومياوات، برديات، تمائم، أدوات يومية، يعني تفاصيل حياة كاملة خرجت من مصر. في لندن، المتحف البريطاني وحده بيضم أكتر من 110,000 قطعة أثرية مصرية، رقم أكبر من مجموع آثار موجودة في متاحف دول كاملة. متحف نويز برلين في برلين، متحف نويز بيحتفظ بحوالي 80,000 قطعة مصرية، من ضمنها واحدة من أشهر تحف العالم، رأس الملكة نفرتيتي. متحف اللوفر باريس في باريس، متحف اللوفر عنده أكتر من 55,000 قطعة أثرية مصرية، قاعات كاملة مخصصة لحضارة مش فرنسية. المتحف الأشمولي أوكسفورد في بريطانيا برضو، متحف الأشمولي بيضم حوالي 40,000 قطعة مصرية. متحف المتروبوليتان نيويورك في الولايات المتحدة، متحف المتروبوليتان في نيويورك عنده أكتر من 26,000 قطعة أثرية مصرية. متحف تورينو إيطاليا في إيطاليا، متحف تورينو واحد من أقدم متاحف المصريات في العالم، وبيضم حوالي 32,000 قطعة مصرية. جامعة بنسلفانيا، حتى الجامعات مش بس المتاحف، جامعة بنسلفانيا الأمريكية لوحدها عندها أكتر من 24,000 قطعة أثرية مصرية، غير مئات الآلاف الموزعين على متاحف أصغر ومجموعات خاصة في أوروبا وأمريكا وآسيا. الأرقام دي بتفتح سؤال أخطر: هل كل الآثار دي اتسرقت؟ الإجابة معقدة. كتير من القطع دي خرجت من مصر قبل سنة 1970، قبل ما القوانين الدولية تحرم نقل الآثار من دولها الأصلية. وعلشان كده المتاحف الكبرى بتقول الآثار دي خرجت بشكل قانوني. لكن من وجهة نظر مصر، القصة مختلفة، لأن القوانين دي اتكتبت في زمن كانت فيه مصر محتلة ضعيفة سياسياً، بلا سيادة حقيقية على أثرها. يعني قانوني على الورق، لكن غير عادل في الواقع. 1,000,000 قطعة أثرية خارج مصر، كل قطعة ليها حكاية، وكل حكاية بتطرح نفس السؤال: هل اللي حصل كان تبادل ثقافي ولا نهب مقنع باسم القانون؟ لما بنقول آثار مصر خارج مصر، إحنا مش بنتكلم عن قطع هامشية ولا شظايا تاريخ، إحنا بنتكلم عن أيقونات قطع غيرت فهم البشرية للتاريخ. في برلين تقف واحدة من أشهر الوجوه في تاريخ الفن الإنساني، رأس الملكة نفرتيتي. القطعة دي خرجت من مصر سنة 1912 بعد ما تم التقليل من قيمتها عمداً أثناء الإسمة بين البعثة الألمانية والسلطات المصرية وقت الاحتلال. النهاردة الرأس معروضة كجوهرة التاج في متحف برلين الجديد،
ورغم مطالبات مصر المستمرة، الرد ثابت: لن تعود. في لندن قطعة حجر، لكنها غيرت التاريخ. حجر رشيد، الحجر اللي فك رموز اللغة المصرية القديمة وأعاد صوت الحضارة بعد صمت آلاف السنين. اكتشفه الفرنسيون وانتقل إلى بريطانيا بعد هزيمتهم، ومن ساعتها وهو في المتحف البريطاني. لا هو إنجليزي ولا اكتشف في إنجلترا، ومع ذلك مصر لحد النهاردة مش قادرة تسترده. في باريس داخل متحف اللوفر قطعة فلكية فريدة اسمها زودياك دندرة، نقش فلكي كان جزء من سقف معبد دندرة في قنا، اتفك واتشال واتنقل وبقى معروض بعيد عن مكانه الأصلي. آلاف البرديات ونصوص دينية ووثائق حياة يومية موزعة في متاحف وجامعات كتير، منها بدون مصدر موثق وبدون قصة خروج واضحة. لو في رمز واحد بيمثل خروج آثار مصر بشكل صريح فهو المسلة، أعمدة حجرية تنحت من قطعة واحدة واترفعت عشان تمجد الآلهة والملوك، مش عشان تزين ميادين خارج مصر. المفارقة: أكبر عدد مسلات مصرية مش في مصر، موجود في إيطاليا. روما وحدها فيها 13 مسلة فرعونية مصرية، أكتر من اللي موجود داخل مصر نفسها. مسلة باريس، ميدان الكونكورد، المسلة اللي بدأنا بيها الحلقة، كانت واقفة قدام معبد الأقصر، واتنقلت سنة 1833 باعتبارها هدية دبلوماسية، هدية خرجت في وقت مصر في تحت ضغوط سياسية كبيرة. في لندن مسلة مصرية واقفة على نهر التايمز اسمها إبرة كليوباترا، رغم إن كليوباترا نفسها ملهاش علاقة بنحتها. نسخة تانية من نفس القصة، لكن المرة دي في نيويورك، مسلة مصرية واقفة في سنترال بارك. في مدريد مش مسلة، معبد كامل، معبد ديبود، اتنقل حجر حجر وأعيد بناؤه خارج مصر. تماثيل مسلات، برديات، مومياوات، معابد كاملة. آثار مصر مش بس خرجت، دي توزعت، واللي خرج بالقانون خرج في زمن القانون، في ما كانش عادل. وفي الأجزاء الجاية هنرجع بالزمن ونفهم إزاي القوانين دي اتكتبت، ومين كتبها، ومين استفاد. علشان نفهم إزاي آثار مصر خرجت لازم نرجع شوية لورا، مش لزمن الفراعنة، لكن لزمن كان فيه تاريخ مصر بيتكتب بقلم غير مصري. في القرن التاسع عشر كانت مصر ساحة مفتوحة للبعثات الأوروبية، فرنسا، إنجلترا، ألمانيا، إيطاليا، كل دولة عندها بعثة، وكل بعثة عندها هدفين: البحث والنقل. هنا ظهر نظام اسمه نظام القسمة. النظام ده كان بسيط في شكله وخطير في مضمونه. البعثة الأجنبية تحفر، تكتشف آثار، وبعد كده يتم تقسيم المكتشفات بين البعثة والسلطات المحلية. تقسيم على الورق، لكن في الواقع الطرف الأقوى هو اللي كان بيختار. مصر في الوقت ده ما كانتش دولة مستقلة بالمعنى الحقيقي، كانت تحت نفوذ أوروبي ثم احتلال مباشر بلا سيطرة حقيقية على قرارها. يعني موافقة اتخذت في زمن ما كانش فيه تكافؤ. البعثات ما كانتش مجرد علماء، كانوا ممثلين لدولهم، مدعومين سياسياً، محميين دبلوماسياً. ومع الوقت بقى عندهم متاحف جاهزة تستقبل جامعات تطلب، سوق عالمي للآثار، فكل اكتشاف كان له عنوان مسبق خارج مصر. في حالات كتير القطع المهمة ما كانتش بتتسجل بقيمتها الحقيقية، توصف على إنها قطعة ثانوية مكررة غير مكتملة عشان تخرج في القسمة من غير اعتراض. اللي حصل مع رأس نفرتيتي مثال مش استثناء. سنة 1882 دخل الاحتلال البريطاني مصر، ومن اللحظة دي الآثار المصرية بقت مورد مفتوح. القوانين تكتب والإدارة تدار بعقل أوروبي ولمصلحة متاحف أوروبا.
السؤال المهم: هل اللي حصل كان قانوني؟ الإجابة: نعم، على الورق. لكن القانون اتكتب في زمن الاحتلال فيه قائم، السيادة غايبة، الطرف الثاني هو المستفيد، وده تعريف واضح لعدم العدالة. النهاردة لما مصر تطالب بآثارها، الرد بيكون: خرجت بشكل قانوني. لكن السؤال اللي ما بيتسألش: قانون مين؟ واتكتب إمتى؟ وتحت أي ظروف؟ آثار مصر ما خرجتش في ليلة ولا بعملية سرقة واحدة، خرجت خطوة خطوة بقوانين صيغت في زمن ما كانش فيه عدل. وفي الجزء الجاي هنشوف مصر لما بدأت تستعيد صوتها، وبدأت معركة استرداد تاريخها. بعد عقود طويلة كانت فيها آثار مصر بتخرج ومحدش بيسأل، بدأت مصر في بداية القرن 21 تاخد قرار مختلف. القرار كان واضح: اللي خرج غلط لازم يرجع. بداية المعركة مع بداية الألفينات اتغير التعامل مع ملف الآثار، ما بقاش مجرد بيانات أو مطالب أدبية، بقى ملفات قانونية، مخاطبات رسمية، تعاون مع الإنتربول، تتبع مزادات عالمية. لأول مرة مصر بدأت تلعب بنفس أدوات العالم اللي خرجت بيها آثارها. خلال السنوات الأخيرة مصر نجحت في استرداد عشرات الآلاف من القطع الأثرية: تماثيل صغيرة، توابيت، أقنعة، برديات، قطع كانت مهربة، مسروقة، بلا أوراق قانونية. بعضها رجع من الولايات المتحدة، فرنسا، ألمانيا، إيطاليا، هولندا. كل مرة طيارة بتهبط وعلى متنها آثار مصر المشهد بيكون احتفالي. لكن في الحقيقة دي كانت المعركة السهلة. ليه السهلة؟ لأن القطع دي خرجت بالتهريب بعد 1970 بدون مستندات. يعني قانونياً موقف مصر كان قوي. المشكلة الحقيقية بدأت لما مصر طلبت القطع الأيقونية رأس نفرتيتي في ديسمبر 1912 على أرض تل العمرنة، العاصمة اللي بناها فرعون عظيم قبل أكثر من 3300 عام. عثر فريق ألماني من علماء الآثار على قطعة ستصبح واحدة من أشهر تحف الحضارة المصرية القديمة في العالم. هذه القطعة هي رأس الملكة نفرتيتي. كانت البعثة الألمانية بقيادة عالم الآثار لودفيغ بورخارت تعمل في ورشة النحات تحتمس التي كانت تنتج التماثيل الملكية. هناك وسط البقايا وجدت الرأس المدهشة، حجر طباشيري مغطى بطبقة من الجص الملون، وجهها الهادئ وابتسامتها الخفيفة. أعادوا اكتشاف جمال لا يضاهى، جمال ظل مختفياً آلاف السنين. في فبراير 1913 تم إرسال الرأس إلى ألمانيا برفقة آلاف القطع الأخرى، وبحسب الوثائق التاريخية تم ذلك في إطار اتفاق وقتها بين بعثة الحفر والسلطات المصرية على تقسيم المكتشفات بنسبة 50-50 كما كان معتاداً. دويتشا فيله. لكن هناك اختلاف في الروايات العلمية الحديثة. بعض المؤرخين يقولون إن بورخارت أخفى قيمة الرأس أثناء التقسيم وعرضها مغطاة بالطين لتبدو عادية حتى يضمن خروجها من مصر. البعض الآخر يشير إلى أن السلطات المصرية في ذلك الوقت لم تدري عن قيمتها الحقيقية إلا بعد وصولها لألمانيا وعرضها في المتحف. بعد سنوات من بقائها بعيداً عن الأنظار، عرضت رأس نفرتيتي للجمهور في عام 1924 في المتحف المصري ببرلين الذي أصبح فيما بعد نويس موزيوم. بسرعة أصبحت رمزاً للجمال المصري القديم وواحدة من أكثر القطع الفنية شهرة في العالم. منذ عرضه طالبت مصر مراراً بإعادة رأس نفرتيتي إلى أرضها، معتبرة أن خروجها تم بظروف غير عادلة وربما تحت خداع بورخارت نفسه. مصر قدمت عدة طلبات رسمية، حتى أنها في عام 1925
هددت بمنع البعثات الألمانية من العمل في مصر إذا لم تعاد القطعة. في بدايات الثلاثينيات ترددت تقارير تاريخية عن أن أدولف هتلر كان منبهراً جداً بجمال تمثال نفرتيتي. في مقابل محاولات برلين لإعادة القطعة كشكل من أشكال التقارب السياسي، رفض هتلر ذلك بحزم. في إحدى المرات قال بحسب أرشيفات ألمانية: لن أتنازل عن رأس الملكة، إنها قطعة فنية لا تقدر بثمن. سأبني متحفاً جديداً لأجلها، وبكلمة واضحة: لن تعود إلى مصر أبداً. القصة دي بتعكس أكثر من مجرد رفض فني، وإنما رفض سياسي ثقافي استخدم فيه القطعة كرمز للهوية والمتحدثة إلى العالم. الجانب الألماني يستند في دفاعه إلى أن القطعة خرجت بحكم القوانين والأعراف المعمول بها في ذلك الوقت، وأن الترتيب القانوني انتهى حين تم تسجيل القطعة في متحف برلين. لكن المؤرخين المصريين يرون أن هذه القوانين كانت تابعة لرعاية دولية، وتستخدم للاستفادة من موارد مصر في زمن ضعفها السياسي. في العقد الجديد من القرن 21 تجددت المطالب المصرية لإعادة القطعة، خاصة مع افتتاح المتحف المصري الكبير في الجيزة، والذي يمثل أحد أكبر المنشآت في العالم لحفظ وعرض التراث المصري. مصر أعلنت أن لديها الآن القدرة التقنية والعلمية لحفظ القطعة في بيئة مناسبة وآمنة، مما يجعل حجج المتحف الألماني لصعوبة النقل أقل صدقية في نظر المصريين. رأس نفرتيتي ليست مجرد تمثال، إنها رمز حضارة وموضع نزاع ثقافي وسياسي بين من يرى أنها خرجت قانونياً ومن يرى أنها خرجت بظروف غير عادلة. وحتى اليوم مصر تطالب وألمانيا ترفض. نفس القصة مع حجر رشيد. بريطانيا ترفض إعادته رغم إنه مصري اكتشف في مصر، لا علاقة لبريطانيا بتاريخه. الحجة: المتحف البريطاني يحافظ عليه للعالم كله. الغريب: نفس المتاحف اللي ترفض إعادة آثار مصر بدأت في إعادة آثار لدول تانية. تماثيل، رجعت جماجم، مخطوطات. السؤال: ليه هنا وهنا لأ؟ الردود متشابهة، خرجت بقانون زمانها. المتاحف قادرة على حمايتها، العالم كله له حق يشوفها. لكن الرد المصري بقى أوضح. مصر النهاردة عندها متاحف وبنيت حماية على أعلى مستوى. المتحف المصري الكبير اللي اتكلمنا عنه في الحلقة السابقة تقدر تشوفها، وهسيب اللينك في صندوق الوصف. المتحف اللي بقى حجة مضادة قوية. مصر ما كسبتش كل المعارك، لكنها ما انسحبتش. كل قطعة بترجع بتفتح ملف جديد، وكل رفض بيكشف إن المشكلة مش في القانون، المشكلة في ميزان القوة. آثار مصر ما بترجعش مرة واحدة، بترجع قطعة قطعة، ومع كل قطعة السؤال لسه مطروح: هل العالم مستعد يعترف إن اللي حصل كان ظلم؟ ولا التاريخ هيفضل معروض ورا زجاج بعيد عن بيته؟ في نوفمبر 2025 خرجت حملة شعبية في مصر رفعت وعي الجمهور حول أهمية استعادة آثار مصر. شارك فيها مئات المواطنين، ناشطون ومثقفون، لتأكيد أن كل قطعة أثرية يجب أن تعود إلى وطنها الأصلي. آثار مصر مش مجرد ديكور عالمي، دي تاريخ، هوية، وحق. والسؤال الكبير: هل العالم مستعد يعترف؟ أم هنفضل نشوف حضارتنا من ورا زاز في بلاد غيرنا؟ لو الحلقة دي عجبتك ما تنساش الاشتراك ودعم القناة، لأن اللي جاي أخطر وأقوى وأكبر كشفاً.